عليكم خوت، مرحبا بكم. اللهم بارك. الصديق ديالنا، الاسم ديالك الله يخليك؟ سعيد. سعيد منين؟ محمدية. جا وخدم عندنا الموديل Dell Latitude 55 30 ال i5 12 في 15 pouces. كيف ما كتشوفوا، ها l'état ديال PC، ها ال bon ديالو. الثمن الاصلي ديال PC 4900 درهم، ها هو خداه ب 4000 درهم. كيف ما كتشوفوا ها انتم، ها la date ديال اليوم le 3 8 2024. كيف ما كتشوفوا ال bon de garantie بكلشي ليه. بالنسبة l'état ال PC ف l'état نقيه، ال 15 6 pouces. المهم الناس اللي باقي ما شافوش الفيديو او لا باقي ما خدوش الوقت باش يفكروا ياخذوا PC، المهم راه كاينين يعني اثمنه او لا des PC باثمنه زوينه، تقريبا ناقصه ما بين 500، 600 حتى 1500 درهم. بالنسبة لل haut de gamme 13 وال gaming ناقصه 1500 درهم. المهم استغلوا هذه الفرصة باش تاخذوا احسن PC باحسن ثمن. يلا مرحبا بكم. كي جاك اخويا بعدا ال PC؟ مزيان. مزيان، هذاك الشيء اللي كتنتظر. مزيان. مرحبا اخويا.